خليني انتقل لسفير مصر في لبنان سفير ياسر علوي عشان طبعا نعرف تفاصيل اكثر عن وصول طائره طائره المساعده للبنان. صباح الخير على حضرتك يا فندم واهلا بيك معنا في صباح الخير يا مصر يا سعاده السفير. صباح النور يا فندم. صباح النور، اهلا وسهلا يا فندم. طيب يعني عايزه اعرف بس من حضرتك اي تفاصيل عن وصول الطائره. طبعا في جسر جوي للمساعدات سيصل الى لبنان. الطياره الاولى في الجسر الجوي هتوصل كمان 10 دقائق، يعني انا ممكن حتى يعني هقفل مع حضرتك وادخل استقبلها فورا. انا في المطار دلوقتي منتظرين الهبوط دلوقتي للطياره دي. الدفعه الاولى من الجسر الجوي. الجسر الجوي فيه 4 مراحل. المرحله رقم 1 هي مساعدات طبيه، النهارده هيوصل منها 9 طن من المساعدات. المرحله رقم 2 هتبقى مساعدات طبيه ومساعدات غذائيه، اهم ما فيها بند اللبنانيين بيقولوا عليه الطحين اللي هو الدقيق، وده اهميته تكتسب من انه الانفجار اللي في الميناء اكبر الخسائر فيه كانت في صوامع تخزين القمح. صحيح. فالمخزون الاستراتيجي للقمح ومن ثم صناعه الخبز متضرر. المرحله رقم 3 هيبقى فيها اطقم طبيه، والمرحله رقم 4 هيبقى فيها اسهام في مواد لاعاده الاعمار. طيب سعاده السفير، حضرتك قمت بزياره المستشفى الميداني المصري. طبعا. لو حضرتك يعني تكلمنا عن الاوضاع هناك. المستشفى الميداني يا فندم هو احنا ده نشأ بمبادره مصريه في اثناء العدوان على لبنان سنه 2006. وبعدين كان توقف عن العمل بعد انتهاء العدوان، ثم اعدنا افتتاحه في ديسمبر الماضي، لانه حضرتك عارفه ظروف الازمه اللي كانت في لبنان اللي بدات في 19 اكتوبر. فقدم خدمات، طبعا تعزز دوره اثناء ازمه الكورونا على مدار ال4 شهور اللي فاتت، لانه هو بيقدم الدواء والعلاج مجانا لكل من يحتاجهم من كل الجنسيات، يعني مصريين، لبنانيين، فلسطينيين، سوريين، جنسيات اخرى. كل من يحتاج العلاج يقدم له العلاج والدواء مجانا. بمجرد ما بدات بعد التفجير بساعات يعني او اقل يمكن من ساعات، بدا التدفق بيقدم اسعافات اوليه، خدمات الاسعاف الاوليه، يعني تخطيط جروح، تجبير كسور الى اخره يعني. طيب سعاده السفير، حضرتك كنت على تواصل مع الحكومه اللبنانيه، ويعني سالت ايه اللي ممكن يكونوا محتاجينه من مصر في طبعا يعني ظل هذه يعني الكارثه المفجعه اللي حصلت في لبنان امس. يعني ايه ابرز المطالب او ابرز الاحتياجات اللي طلبوها؟ لا هو شوف حضرتك، احنا لبنان حصل ده اكبر تفجير في تاريخ لبنان. وحجمه 3 أضعاف، يعني بنقيس بمقياس الماده المتفجره حجمه 3 أضعاف الانفجار اللي اودى رئيس الوزراء الشهيد رفيق الحريري. وبالتالي احنا بنتكلم على طاقه تدميريه كبيره، دائره نصف قطرها حوالي 6 كيلو من نقطه الانفجار. كل المباني والاشخاص اللي في محيط 6 كيلو في اي اتجاه من نقطه الانفجار تضرروا. وبالتالي الاحتياجات تتراوح بين احتياجات طبيه دي الاكثر الحاحا، احتياجات بعض المواد الغذائيه، لان زي ما قلت لحضرتك المخزون الاستراتيجي من القمح دمر. وطبعا هيبقى في ورشه اعاده بناء كبرى يجب ان تفتح. وطبعا هتلاحظي حضرتك ان المكونات اللي انا قلتها دي هي بالظبط المكونات اللي ابتديت بيها كلامي مع حضرتك في ال4 اركان للجسر الجوي المصري. صحيح. طيب يعني سعاده السفير، اكيد في يعني مواطنين مصريين في لبنان، عايزه اعرف من حضرتك يعني احوالهم ايه هناك؟ هل في احنا عندنا 40,000 مواطن موزعين بين مواطنين مقيمين بشكل شرعي واخرين مقيمين بشكل غير رسمي. التواصل مع المواطنين دول بيتم ب4 آليات. الآلية الأولى هي عبر رابطة الجالية المصرية اللي هي التنظيم الأهلي لأبناء الجالية المصرية في لبنان. التواصل القناة الثانية بتتم عبر شبكة مباشرة مع مجموعات الأماكن تجمع المصريين في كل لبنان. احنا كنا أثناء الكورونا عملنا مشروع، توزعنا حصص غذائية يعني لتعزيز الصمود أثناء الكورونا على 4000 عامل مصري. طبعا أنتج ده شبكة باننا عارفين بقينا اماكن تجمع ونقاط اتصال، فالشبكه دي ممكن تفعيلها لاغراض اخرى وقد فعلناها في هذه اللحظه للاطمئنان على المصريين. الآلية الثالثه
هي عن طريق التواصل المباشر عبر خط ساخن احنا عاملينه في السفاره، وهو ده مثلا عن طريق احنا كان في 3 مفقودين وللاسف اصبحوا 3 شهداء. دول عرفنا عنهم بانه الناس بتبلغنا، بتتواصل عندنا عبر الخط الساخن. والآلية الرابعة هي عبر مجموعة من المؤسسات المصرية في لبنان، ومن بينها مثلا الكنيسة المصرية، جامعة بيروت العربية، بنك مصر لبنان، مصر للطيران، المقاولين العرب إلى آخره. يعني عند الهيئة العامة للمكتبة، يعني عندنا حضور مصري بمجموعة مؤسسات، فهذه تمثل القناة الرابعة للتواصل معاهم. احنا ما بلغ حتى الآن التضرر المصري هو 3 شهداء، الله يرحمهم. الله يرحمهم يا رب ويصبر. وجاري طبعا يعني احنا بنتكلم دلوقتي بنستعد عشان نقل الجسدين للدفن في ارض مصر. ان شاء الله يا فندم يبقاش فيه يعني المزيد سواء المفقودين او الوفيات طبعا. طيب سعاده السفير، يعني احنا بعد 48 ساعه من هذا الانفجار ومن هذه طبعا الكارثه التي حلت بلبنان، يعني المشهد ازاي دلوقتي، عامل ازاي دلوقتي في لبنان بعد 48 ساعه؟ يعني العنوان الرئيسي هو، يعني لا استطيع ان اقول فيه اكثر مما قالته الحكومه اللبنانيه نفسها عندما اعلنت بيروت مدينه منكوبه. وطبعا حضرتك تقدري تقدري يعني مدى قسوه قرار لما حكومه تقول على عاصمتها انها اصبحت منطقه منكوبه. طبعا يعني في حاله دمار كبرى يعني. طبعا، يعني ربنا ان شاء الله يعني يرفع البلاء عن لبنان، وباذن الله يعني هذه الكارثه تكون يعني تنذر ببدايه جديده ان شاء الله وبدايه افضل للبنان. سعاده السفير دكتور ياسر علوي سفير مصر في لبنان، شكرا لحضرتك يا فندم، واسمح لنا في صباح الخير يا مصر نتابع معاك الايام اللي جايه الوضع هناك عن قرب طبعا. تحت امركم، شكرا جزيلا. شكرا ليك. واحنا دلوقتي زي ما قلت لحضرتك انا دلوقتي حضرتك بتكلميني بتجه ناحيه الرانواي علشان الطائره الاولى في الجسر الجوي المصري مستعده للهبوط. نعم، وصول اول طائره من الجسر الجوي المصري لارسال مساعدات للبنان. يعني هو كده حضرتك بتبثيها تقريبا لايف يعني. اوكي، اهلا وسهلا. شكرا. بشكر حضرتك يا فندم. مشاهدينا زي يعني وسمعتوا سعاده السفير دكتور ياسر علوي، وصول أول طائرة مصرية من الجسر الجوي للمساعدات إلى لبنان، طبعا لمساعدة الشعب اللبناني الشقيق في هذه يعني الكارثة طبعا، وأزمة كبيرة يعني أدمت قلوبنا جميعا على لبنان.